السلام عليكم ومرحبا بكم معايا فيديو جديد على قناتكم دار الكرم تيفي. نتمنى لكم تكونوا جميعا بخير وعلى الف خير ان شاء الله. اليوم فيديو جديد، وصفه جديده. كيف كتشوفوا معايا غنحضر معكم وجبه عشاء متكامله لذيذه وزوينه بزاف، ممكن تحضروها للغدا ولا للعشاء، فكتجي زوينه مشبعه وما فيهاش يعني كثره المكونات. بالنسبه للكفته هنا راه ما عنديش شي كميه اللي هي كثيره، عندي فقط ربعه ديال الكفته 250 غرام. فكيف كتشوفوا خديتها ودرتها بحال هكذا، درتها كويرات سرحتهم فجاو هكذا رقاقين، يعني ماشي كميه كثيره ديال الكفته. ديروا بحسب داكشي اللي بغيتو، يعني نصف كيلو اكثر. انا غير بغيت نوريكم يعني طريقه اللي هي اقتصاد، يعني اللي عنده غير شويه الكفته فممكن انه يوجد بها يعني واحد العشيوه اللي هي زوينه بزاف. بالنسبه للخضر هنا عندي جوج حبات ديال البطاطا وعندي جوج مطيشات، جوج حبات طماطم وجوج حبات بطاطس. اذا غادي نقطع كلشي دوائر. ها نتوما كيف كتشوفوا غادي ناخذ مطيشه، ما كنحيدش لا قشره لا حتى شي حاجه، غير كنغسلها مزيان مزيان وكنقطعها هكذا دوائر صافي حتى كملتها كامله. وكنقطع بطاطا حتى هي دوائر شويه رقيقه باش بسرعه كطيب ليا، يعني الا بغيتوها ما تشدش لكم في الطبخ فقطعوها دوائر شي شويه هكذا متوسطه الحجم بسرعه كتوجد. اذا غنستمر هكذا حتى كنكمل كلها القطعه ديال البطاطا اللي عندي. غادي نحتاج كذلك الثوم، عندي جوج فصوص ديال الثومه غادي نقطعهم حتى هما، تحكوهم ولا تقطعوهم اللي بغيتو، راه كلشي غادي يطيب. وغنوريكم جوج طرق اللي ممكن انكم طيبوا بها هاد الوصفه هذه، وبجوج بهم كيجيو لذاد، كل وحده ألذ من الاخرى. نتوما ما شاء الله غادي نجربوا تشوفوا شكون اللي غادي تجيكم افضل. اذا فهنا انا كملت كلشي. فاما غادي تاخذوا واحد يعني غتاخذوا واحد المول اللي كيدخل الفرن وديروا فيه، ولا تاخذوا طويجين. اذا هنا غادي ندير في الطاجين، اي طاجين عندكم كنديرها في الطاجين ديال الطين، ولا هذا حتى هو راه صحي، هذا ديال اينوكس لا ام سي. اذا فغادي ناخذ البصله كيف كتشوفوا، يعني تقطعوا واحد الحبه د البصله وديروها في الطويجين وديروا معاها زويته. انا هنا عندي الطريقه اللي سبق لي وشاركتها معكم ومازال غنحطها لكم ان شاء الله. فهي البصله يعني دوك السيقان ديال البصله الخضاريه فكنقطعهم، ودائما كيكونوا عندي واجدين كنرقدهم هكذا في زويته فين ما كنبغيهم، ما كنحتاجش انني نبقى نقطع ولا نقشر، فمباشره كناخذ وكندير. تقريبا هنا درت مقدار واحد الحبه ديال البصله، درت معاها الثومه وهذيك يعني شويه زويته بلديه درتها انا اصلا مرقدين فيهم. يعني الا نتوما غتقطعوا البصله طريه فديروا معاها واحد جوج معالق كبار ديال زيت الزيتون، واللي ما عنده زيت الزيتون طبعا يدير الزيت النباتيه العاديه اللي كطيبوا بها، يعني نتوما وداكشي اللي متوفر عندكم. فانا دائما كيف كتشوفوا كنطيب بزويته بلديه زيت الزيتون. اذا حطيتها فوق النار في نفس الوقت البصيله ديالنا كتشحر وانا كنرتب الخضيره باش ما نخليوش يعني ديك البصيله كتقلى مع الزيت، فكنخليوها غير هكذا هي كتشحر واحد شويه على نار اللي هي متوسطه. وانا كنقاد في الخضيره ديالي غير نكمل وندير التتبيله مع شويه الماء ونخليه يطيب. فكيف شفتوا معايا يعني غادي ترتبوا على حسب الحاجه اللي متوفره عندكم بكثره. فبطاطا مقطعه رقيقه، وبالتالي دوك جوج حبات ديال البطاطا عطاوني واحد الكميه اللي هي كثيره، يعني الا درت غير وحده ما غاديش تسالي فكندير هكذا جوج قطع ديال البطاطا، قطعه ديال المطيشه، قطعه ديال الكفته، وكنكمل نفس الترتيب جوج بطاطا مطيشه كفيته حتى كنكمل كل هالكميه اللي عندي. ترتبوها بالشكل اللي بغيتو. اذا كيف قلت لكم هاد الشيء اما ديروه في طويجين وتحطوه فوق النار، ولا ديروه في واحد المول ودخلوه للفرن، دخلوه الفرن سخون، فغادي تجي كذلك هائله وزوينه لذيذه بزاف. يعني هكذا فاش كنكون مشعله الفرن ندير فيه الخبز ولا شي حاجه، فكنحيد الخبز وكندخل مباشره وهو سخون، يعني ما كنضيعوش الوقت. كندخل ليه هذا المول هذا، وإلا كان هكذا يعني بغيت نديرها غير في البوطه فحتى في الطاجين كيجي بنين وزوين. اذا هنا عندكم الاختيار، شوفوا نتوما والحاجه اللي كتعجبكم بزاف، اما الطياب ديال البوطه ولا الطياب ديال الفرن، فبجوج بهم النتيجه رائعه. اذا هنا هكذا استمريت حتى كملت كلها القطع اللي عندي ديال الكفته وبطاطا ومطيشه كلها، يعني الكميه اللي كانت عندي صافي. حنا كملنا دابا كلشي، فما بقى لي غير نضيف التتبيله وتشوفوا شنو غادي نضيف ليه ونخليه يطيب. اذا فغادي نجيب شويه القزبر ومعدنوس، انا عاد قطعتهم باش نرقدهم الطريقه اللي كنوريكم دائما، كنرقدهم زويته بلديه، فكيبقاو ليا مده طويله ما كنديرش نهائيا القزبر ومعدنوس في المجمد، كنخليه غير هكذا في المطبخ ولا في الثلاجه من التحت. هنا خديت واحد الزليفه وغادي نديرو فيها التتبيله ديالنا.
اذا الا غادي نديروه في المول هكذا اللي كيدخل الفرن، فغادي ندير كل شيء مره واحده، عاد ندخلو الفرن وهو ساخن. يعني غادي ندير البصيله ونرتب الخضره وندير التتبيله وندخلو مره واحده. اذا هنا فوق النار فانا كنصايب وكان يعني اللي درتها راه كيطيب في نفس الوقت، يعني بلا ما يشد لينا الوقت. هنا بالنسبه للتوابل فكيف كتشوفوا درت واحد المعلقه ديال الملح، درت واحد نصف ملعقه ديال الفلفل الاسود، ونصف ملعقه ديال الكركم ولا خرقوم بلدي، ودرت واحد ملعقه صغيره من التحميره ولا الفلفل الاحمر، عندي هنايا التحميره البلديه، فهذا علاش كيبان لكم ما فيهاش اللون بزاف، راه صحيه وزوينه. وكذلك درت واحد شويه ديال القزبر يابس، كيعجبني بزاف في الطياب، صحي ولذيذ. صافي درت معاهم واحد نصف كاس ديال الماء، اذا كيف شفتوا ها هو عندي الكاس، درت غير النصف ديالو كافي. درت كيف شفتوا معايا ملعقه ديال الملح، في الاول درت معلقه ديال الزنجبيل السكينجبير، اذا فكتعجبني الحروره ديال السكينجبير احسن من ديال الفلفل الاسود، فكندير بجوج بهم. يعني درت قلب شويه من نصف ملعقه ديال الفلفل الاسود ونصف ملعقه ديال الزنجبيل. صافي انا خلطت كلشي بناك نص كاس الماء وغطيت عليه وخليته يطيب. اذا مره كتراقبوه هكذا كتشوفوه يعني واش نشف شنو طرا ليه. فهنا كيف كتشوفوا هذاك النص كويس هو اللي غيطيب فيه حتى الاخر، حتى طيب لي الخضيره كامله، ونخليه شويه حتى يبدا ينشف ويتعلك ونحطوه. فهانتوما كيف كتشوفوا ما كنغفلش عليه مره، يعني خليته يطيب على راحته، ومره كنراقبوه. درت هنا الفلفل الحار بالنسبه للناس اللي كيبغيوه. صافي وخليته فوق النار كيف قلت لكم، يعني ما كاينش مده محدده، حتى كتقيسوا كتبان لكم هذيك البطيطه ديالنا طابت. فإلا طابت بطاطا فاكيد العناصر كلها طابت، لان الكفته اصلا ما كتشدش الوقت، ومطيشه كذلك. فإلا طابت لينا غير بطاطا صافي راه كلشي طيب وواجد. يعني نشوفوا غير القياس ديال المريقه شحال بغينا نخليوها تنشف شي شويه، ونقدموه بالصحه والراحه. ممكن نزيدوا في هذه المرحله شويه الزيتون هكذا اللي كيعجبوا الزيتون يزين به الطويجين، فهكذا كيجي زوين رائع ولذيذ. انا طفيت عليه النار وحطيته، هانتوما تشوفوا حطيته يبرد واحد شويه باش نحطوه في الطابله. فهذا هو الشكل النهائي ديالو. حتى نفس الشيء الا دخلتوه للفرن حتى داك نص كاس نقصوا منه شويه، يعني ديروا غير واحد ربع كاس ديال الماء، لان في الفرن ما كيشربش بزاف بحال فوق البوطه. دا غير واحد ربع كاس ديال الماء باش تخلطوا التتبيله فقط، وتدخلوه وتخليوه حتى ينشف ويتعلك، وتخرجوه من الفرن تقريبا واحد نصف ساعه. هنا كيف كتشوفوا خديت واحد زيت الزيتون عندي مرقده فيه الاعشاب، فكيجي زوين بزاف بالازير والزعتر، وهكذا رشيت واحد رشيشه الفوق، فكيجي رائع. نقدمه لكم ان شاء الله بصحه. نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ولا عجبكم ما تنساوش كيف على دعموا القناه، تخليوا لنا الاعجاب ديالكم وتبارطاجيو الفيديو باش تعم الفائده ان شاء الله. شكرا جزيلا على وفائكم، دمتم في امان الله، السلام عليكم.